حبيبتي معي. إيه، شو عم بيعمل؟ بقوص. شو بقوص؟ شو سوري؟ عم بقوص يا فصفص. عيد الضحكة وخذ 50 درهم. سنجاب. دق دق الباب. باب في الباب. روحي. يلا الصورة اللي بعدها. هاي كمان ما عنب. عنب؟ عنب. عنب. لوري. لحظة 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 لحظة، لوري حكت عنب، ياء، ياء، حرف الياء. 1-0. لا ما بصير، ما في ما في حدا اسمه عنب. يلا اللي بعده. ما بصير، لا لا لا. لعد شو عنب؟ شو عنب طيب؟ ولا عنب صح، شو عنب؟ شو في؟ في باء. طيب شوف الجواب عندك. لا في باء. طب خلينا نغش. لا عنب. لا. شو عنب شو؟ خلص اللي بعده. جمال. صح. 1-1. Okay. انتوا بطيئين والله بطيئين. نحن نستوعب انه في مليون معنى لا يا حبيبي انت مخك مسار ومال. يلا الصورة اللي بعدها. مطائرة. شو مطار مطار مطار. المطائرة والقيم. أخمن شو وين؟ خمن اسم الدولة. ايوه. Okay خمن اسم الدولة. Okay هيها خمن اسم الدولة. المغرب. انا انا السهم يعني للغرب. طيب okay. Yes تنحسب لك، تنحسب. والله ايش دخلين. 2-1. يلا الصورة اللي بعدها. خمن اسم الدولة. المجر. اوبا يا زلمة والله. المجر؟ وربي فايته فيكم. شو المجر؟ والله تفجير. طلع قلم. شو المجر؟ شو المجر؟ ما بتعرف اسم الدولة المجر؟ مين المجر؟ 3-1. Yes والله زبطة زبطة معك يا لورين. لورين شكلها حتنسفهم. لا لورين بتحكي اي شيء بخ وخلص. مين حط ايده عليه؟ لحظة لحظة، ليش تحطي ايدك على راسي؟ بعرفك انا ابوكي بنتي انت عشان تحطي ليه؟ يلا الصورة اللي بعدها. خمن اسم المهنة. شو يعني مهنة؟ فرعني لي. بابا بابا شو يعني مهنة؟ مهنة يعني الشغل، شو بيشتغل؟ صامولي. قاتل قاتل. ايوه صامولي. لا اسم المهنة يا زلمة. صامولي هالجوعان هاي صامولي. عرفت عرفت عرفت. شو عم بيعمل هاد؟ عم بي عم بعمل سهم، عم بعمل سهم. عم بي شو عم بيعمل؟ عم بقوص. شو بقوص؟ شو سوري؟ قوس. عم بقوص. قوس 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 لي. عم بطلع. ها؟ صوت الصفير. لا لا، شو عم بيعمل؟ شو راح يعمل هو؟ هو عم بعمل هيك. عم بصيد. صيدلي. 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 ولا واحد، ولا واحد، صيدلي. ولا واحد. يلا الصورة اللي بعدها. الصيدلية. عم بقوص. بابل. بابل. عنده دور. بابل صح لورين. لا لا لا، لورين حكت 4-1. لورين حكت بابل. بابل، بابل. لورين حكت بابل. بابل. لا اقسم بالله قلت بابل. بابل والله حكت بابل. 4-1. بابلي. الصورة اللي بعدها. بطيخ. صح. Okay okay. 4-2. تمام. صمان. صح. 4-3. من جديد. ديري بالك حالك. هو 4-3. Yes. عيد الضحكة وخذ 50 درهم. طيب الصورة اللي بعدها. كجو. اسم الحيوان، اسم الحيوان. كفستق. كمكسرات. كفصفص. كبس. شو بيحكوا عن هذا بالمصري؟ ايه ده؟ لبن. ده ايه؟ اسمه ايه؟ اسمه لب. لب. كلب. كلب. لا لا لا. 5 5. انا قلت الاول، انا قلت الاول. مين الاول؟ مين الاول؟ لورين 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 لورين. 5-3. 5-3. يلا اللي بعده. والله بتنحسب. مش حكيت فكرة تحلف. يلا اللي بعدها. طاجين. صح؟ شو طاجين؟ مش عارف اسم الاكل. طاجن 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 طاجن. لا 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 انا. لورين صح. لا طاجن. لا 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 لا. لا. عمران حكى طاجين. لا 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 والله ما ده شو حكيت. لحظة لحظة. فيش شيء اسمه جين، هذا جن مش جين. لا لورين والله لورين والله لورين. 6 6 4. لا انا ما لا انا حكيت طازج، انا حكيت طازج. طيب. حاسس. يلا الصورة اللي بعدها. 6 4. لمبة. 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 ضوء. اسم البنت. ايش؟ ضوء. اسم البنت. نورة. نورة. برافو. 7 4. نور. 7 4 عمران. شدوا حيلكم. يلا اللي بعده. شموس. ايش؟ شبوس. اسم المهنة. شمس. شمس. شب. اسكت. شب. شمس. حارس. صح. حارس. ريحة حارس. بعدين حكيت حارس. حارس. شو يعني تفوز؟ 8 4. 8 4. حارس. بعدين زبطها. وين اللغة العربية؟ يلا الصورة اللي بعده. قبرص. قبرص. صح. قبرص. نورين حكت قبرص. نورين حكت قبرص. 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 9 4. اللي بعده. بير. بير بير سبعة. 7. بير سبعة. بير 7. بير 7. بير 7. بير 7. صح. بئر السبع. بئر السبع اللي هي موجودة بفلسطين، صح؟ كم نتيجة صارت؟ 9 5. اللي بعده. كرز. انا اول. كرز كرز كرز. انا وحكيت. لا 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 والله انا حكيت، والله ما اسكت هلا. انا وحكيت. خلصت؟ انا وحكيت. خلصت؟ بدي اطلع. خلصت؟ لا. 10 5. فخري تعال كمل عنه. نورين انت لحالك موجودة. okay. مدينة ذا، بيت ذا، منزل ذا، حديقة ذا، منزلة. منزل. منزلة. بيت ذا، منزلة. صح. قلتيها مليون مرة. طب انت ليه ما قلتي بيتزا؟ بيت. ايوه. 10 6. ادم ادم ادم. صح. 10 7. ايوه. منار. انا وحكيت. 11 7. 11 7. جينز وتي. جيبوتي. اسم الدولة. ايوه. والله لورين والله انك مخ. 13 8. بيت لحم. صح. 15. نورين حكيت بيت لحم. لحظة لحظة لحظة، وين وين هو بيت اللحم. لحظة، وين بيت لحم؟ بيت اللحم. وين بيت لحم؟ فلسطين. يلا. لا لا. انت حكيتي بيت اللحم بسوريا. ما دخلني ما دخلني، بس حسبتها. ماليش دخل. لا ما لا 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 لا. بلا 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 لا لا بلا لا بلا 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 لا لا. انا اللي حكيتها، مش ما حكيت. طيب خلص. 15 10. يلا. مايكروويف سا. اسم الدولة. سخن سا. ليبيا. اسم دولة. روسيا. شو هذا؟ مايكروويف. سوريا. ايش دخل سوريا؟ يلا. مايكروويف. هي عربية ولا؟ ماليش دخل. بسرعة. سهلة، انت جاوبتي عليها قبل هيك بتحدي قديم عملناه. ما تشوفها؟ فرنسا. ايش دخل؟ فرن. مو فرن هاد، مو فرن هاد ميكروويف. لو هاي يعني. لا تدقي بابا. يلا اللي بعده. مالطا. صح. ايش؟ مالطا. شو مالطا؟ مالطا مالطا. تن. طن طن تن. طن. تين. فاكهة. صح لورين. 17 9. التنين. تفقيع خشوب. شماء. صحيح. شيماء. شو شيماء؟ شيماء هي. شيماء. كمل. حبيبي انت معاي، اسكت. عم بتشمت فيك. يلا اللي بعده، اللي بعده. بسم الله. يلا بسم الله. سوريا. صح. 18 9. هات سور وهيا. 18 9. يلا اللي بعده عمران، تعال ركز ركز ركز. في هم 35 صورة. شو ضل؟ مليان صور. يلا مليان صور. يلا يلا تعال، انت مشكلتك بعيد، تعال ركز وحل. يلا. ركز، وفي مليار شيء بمخك. تونس. تونس تونس هي حق تونس. 19 9. بابا بابا هي حق تونس. لا حق تونس 19 9. يلا اللي بعده. سنجاب. دق دق الباب في مشروع بس هشام. دق دق الباب. ما في باب. روحي. طيب خلصنا الجزء الثالث. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا لنا subscribe و like و share.